خلودات عادل وخلطات العائلة ديال عادل، ومشات خربقاتنا وقالت لي ما تطلعيش مع نيبالا، وقالت لي ما تطلعيش مع بدر المكناسي، واجي ال live ديالنا ديال كروفيتا. قالت لي وانا غادي نقول للناس الحقيقه، غنقول لهم بان داك الحاج ما بينك وبينه حتى شي حاجه، وانا كنعطيك وعد ها هو، وبغيت الوعد يخرج فيا. قلت لها حلفي؟ قالت لي والله. غير طلعتني ال live ديالهم وهما يبداو يمرمدوا فيا ويجفوا بيا ويضربني شي كيسطحني مع شي، وانا دايخه. داروا لي كي شي كره كيلعبوا فيا، وفي الاخر هي تقول لي لا كانت كتهضر معاه وتلاقات معاه حدا البحر ومشى عطاها 5000 درهم وفعل لها وترك لها ودار لها ودار لها. حرام عليك والله، حرام عليك والله حتى حرام عليك. الله راه كاين والله، ربي غيخرج فيك وعندك وليدك وعندك ميمتك وعائلتك، ديري بوجه الله. والله تحشوم عليك اختي، هادشي كديري راه صعيب عليك بحق سيدي ربي، هادشي كديري راه صعيب عليك، خطر. Attention. هادشي اللي كتقولي راه صعيب عليك، قسما بالله صعيب عليك. كلهم كيضحكوا عليك، خليهم يدبروا راسهم. والله تا مطلعين عليك، ما تبقيش تيقي. حلفوا. ترست من ايدها ذنوبي حتى عطاتني العهد، ترست من ايدها بقات تقول لي العهد العهد، وفي الاخر ترست بقات كتخلوضني عليهم، بقات هي كتخلوض كتبقى تقول لي راه قال فيك خو عادل، بلاتي نكمل. بقات تجي تقول لي داك خو عادل في فرنسا راه كان كيقول عليك وكيدير عليك وكيفعل عليك وتيترك عليك، وكتجي تقول لي داك خو اللي في الميريكان راه قال لك جاتو سكته قلبية بسبابك وهذا، وهذيك اختو مرتو اللي في امريكان اش قالت عليك، وراه كنكون جالسة حتى كيطلعوني في واحد الجامعة ما كنرضاش بهم وكننزل. انا انا حكومة نطلع مع دوك الفاعلين التاركين، كنبقى نشوف فيها ونسمع ونسكت. امتى وقع لها هادشي؟ ما عرفتش امتى تقردها، تقردها الله سيدي ربي قردها، الله يستر يا ربي تستر. جالسة انا في داري كناكل هندومي وبنادم كيتقرد في الزنقة. شنو جات كثير؟ ركراكيه انا والله، دارت كسيده ما نعرفش شكون اللي قردها. شحال عرفتي شحال تكوني بوهاليه، عطاها ربي مسكده مقعده، صيفطها لها نيشان فاو. سمعي ال audio، اش من audio؟ الله يعطيكم الصحة. دخلي شوفي اش غنشوف، دخلي الانستغرام. هادو غادي يبقاو يديروا عليك في هاد الشيء تيديروا يسطاك. انستغرام عندي الميساجات بزاف. كيفاش غندير لكم في انستغرام؟ عندي ميساجات بزاف. الحمد لله. كملي كملي. جيبني ندادري. كانش. ويلي شد الشي كيصيفطوا لي في الانستغرام. بغيت نفتح live هنا حيت تليفوني غيطفى، هذا غنفتح لكم live عاد غنرجع. صيفط لي audio كيعايرني اويلي.